السلام عليكم. اليوم في البلان وما فيه غنهضروا على اخيب ابشع باتيمون في باغي، ولكن في نفس الوقت راه هو اجمل باتيمون في باغي. ما فهمتوش ياك؟ داكشي اش كاين انا. هذا الباتيمون هذا مليء بالتناقضات. ها انت حط داكشي اللي في يديك، كبر ليكران وتبع معايا. اولا هذا الباتيمون جا وسط فرنسا ووسط باغي، ولكن الا خديتيه بوحدو امبوسيبل تقول ان هذاك الباتيمون كينتمي لهذيك البلاصه. ثانيا بناوه دو زاركتيكت اللي صغار باقي يلاه بادين وما عندهمش بزاف ديال ليكسبيريونس، ولكن الناس اللي اختاروهم كبار ومعروفين واحسن لي زاركتيكت في العالم ذاك الوقت. ثالثا فاش يلاه تبنى الصحافه ديال فرنسا كتبات عليه غير الخير، ما مصروتش ليهم والو، ما حملوش داك الباتيمون. ولكن من بعد 40 عام ولاو كيهضروا عليه بشي حوايج زوينه، ولاو بزاف ديال الناس كيبغيو هذاك الباتيمون. رابعا قلال الناس في فرنسا اللي لا هضرتي معاهم وقلتي لهم واش كيعجبكم هذا المبنى واش هذا، غيقولوا لك الوغ كو اليوم اكثر من 15000 واحد في النهار كيزور هذا المبنى هذا. داكشي علاش في البلان وما فيه اليوم غنهضروا على لو سونتر جورج بومبيدو ا باري. بقاو معنا. في عام 1969 جورج بومبيدو الرئيس اللي جا من ورا شارل دوغول اول حاجه غيدير هو انه غيبغي يدي باغي ان سونتر كولتوريل كبير اللي جمع بزاف ديال الحوايج، منهم موزي دار كونتمبوران، سونتر دو ديزاين، انستيتو دو موزيك اي اون بيبليوتيك بوبليك. هادشي كامل في باتيمون واحد. وهو يلونسي لاول مره في فرنسا ان كونكور داركتيكتور انترناسيونال. شنو هو كونكور؟ كونكور هو مباراه معماريه كيشاركوا فيها لي زاركتيكت المهندسين المعماريين، وكل واحد فاتح بروبوزيسيون ديال التخيل ديالو شنو غيكون البروجي ديالو، يعني كيفاش كيتخيل داك الباتيمون غيكون اترافير دي بلان دي 3 دي و بوكو دو شوز. وتتكون واحد لجنه التحكيم اللي نورمالمون خاص يكون فيها جوري مكون من دي زاركتيكت كي سون كومبيتون باش يفهم لي بروبوزيسيون ديال لي زاركتيكت ويكونوا ابط انهم يختاروا احسن بروبوزيسيون، واللي ربح كيتخاد داك البروبوزيسيون بعين الاعتبار وهي اللي كتبنى وكتكونكريتيزا وكتحط على شيل 1 سور 1، يعني كتكون حقيقي. ولكن هنايا غيسول راسو فين يقدر يدير هذا البروجي وسط مدينه اللي اصلا هي دونس يعني مكتظه والفونسي فيها قليل وغالي. هنا ما غيبقاش احسن من البلاطو بوبور. البلاطو بوبور هو واحد البلاصه اللي قبل 1930 كان فيها واحد السكن اللي غير لائق، تحيد في 1930 ومن بعد بقات بلاصه خاويه 18000 متر كاري كتستعمل في اغلب الاوقات باش تكون باركينغ ديال الطوموبيلات. هذه البلاصه هذه جات وسط باغي، بالضبط وسط باغي. ولا هضرتي على باغي كتهضر على واحد المدينه اللي عامره بالتحف المعماريه، وهذا الشيء اللي غيصعب المهمه ديال اي اركيتكت غيبغي يبني تما. يعني الا كنتي غتبني غتخيل راسك راه كتبني حدا لا تور ايفيل، كتبني حدا نوتر دام دو باري، كتبني حدا لي باتيمون كي سون امبليماتيك، يعني باتيمون معروف باغي معروف في العالم كامل. الكونكور هذا دخليه اكثر من 681 جروبمون، يعني 681 بروجي وجوري ولجنه التحكيم اللي كانت متكونه من دي زاركتيكت اللي واعرين وكبار داك الساعه بحال فيليب جونسون، جون بروفي واوسكار نيميير اللي دار لو بلان ديال بريزيليا واللي غنديروا عليهم حلقه من بعد. اختاروا البروجي اللي كانت رقم المشاركه ديالو 493. هذا البروجي هذا اللي داروه دو زاركتيكت اللي عمرهم بناو شي حاجه كونكريت، دابا راهم معروفين ولكن شحال هادي ما كانوش معروفين، واللي يلاه تاسوسياو واحد ايطاليان اللي سميتو رينزو بيانو والاخر اونغلي اللي سميتو ريشارد روجرز، وهما اصلا ما تيقوش انهم ربحوا ان بروجي قد هذا، لدرجه انه واحد النهار هضروا مع الرئيس ديال فرنسا وسولهم قال لهم واش نتوما عارفين بلي راكم غتصايبوا واحد البروجي اللي غيبقى ماشي 100 عام ولكن غيبقى 5 ديال القرون على الاقل. Je n'oublierai jamais le jour où M. Pompidou nous a dit à moi et à Richard Rogers, on était des gamins, on n'avait jamais construit quelque chose qui dure plus que 6 mois ou un an, et il nous dit, vous êtes conscient que vous construisez quelque chose qui va durer 5 siècles. المهم البلان وما فيه هو انه هذا البروجي هذا انسبيري من واحد لو جروب داركتيكت اخر اللي سميتو ارشيغرام. هاد لو جروب داركتيكت ما كيبنيوش ولكن غير كيرسموا كيتخيلوا بزاف داكشي اللي كي ان رابور عنده علاقه مع ليغ اندستريال. كيفاش غيكونوا لي باتيمون في الوقيته ديال العصر اللي فيه صناعه الطائرات وصناعه السيارات وبزاف ديال الحوايج اللي تبدلوا. داكشي علاش الا مشيتي تشفتي لي بلان ولا لي ديسان ديالهم غيبان لك داكشي فريمون حمق،
وايغياليزابل، ما يمكنش تصايبو ولا ما يمكنش تقادو، غير هو يقدر يعطي بزاف ديال لي زانسبيراسيون بزاف ديال لي زاركتيكت بحال غينزو بيانو وروجرز اللي يقدروا يبنيو به شي حاجه. وهذا الشيء اللي خلى غينزو بيانو وروجرز يجيو وسط فرنسا وسط باريس وسط الستيل الاوسمانيان اللي تا هو غنديروا عليه حلقه، ويديروا شي حاجه اللي كي ان رابور عندها علاقه مع الحقبه الصناعيه ديال داك الوقت، بحال كيجاوبوا دوك الناس اللي كانوا كيتخيلوا ان باتيمون تماك بحال الستيل الاوسمانيان اللي ديجا كاين في فرنسا، وكيقولوا لهم باللي راه هذوك الناس اللي بناو شحال هذه فرنسا راهم ماركاو الوقت ديالهم. حنايا دابا اوطون كارشيتيكت خاصنا نماركيو الوقت ديالنا ديال دابا، وغندير شي حاجه اللي ماشي غير ما يمكنش ليها دار في بلاصه اخرى، ولكن ما يمكنش ليها دار في وقت اخر. داكشي علاش لاركتيكتور عندها اون ديمونسيون بلوس كو لا ديمونسيون سباسيال، عندها واحد لا ديمونسيون طومبوريل. يعني لاركتيكتور ماشي غير متصله بالبلاصه فين كاينه، ولكن راه متصله حتى بالوقت فين كدار. وإلا شي نهار فكرتي انك دير بحال هذا الباتيمون هذا في باغي في نفس ذاك الوقت بنفس لي سيركونستانس، انا هنا غنوريك كيفاش تبني هذاك الباتيمون. وسيداتي سادتي، اول حاجه غديروا هي انكم غتاخذوا جوج ديال لي بوطو، في كل بوطو واحد ليليمون بيفوتون يعني كيدور سميتو جيربوغيت. هاد لا جيربوغيت حط عليها لا بودر الكبيره على العرض ديال الباتيمون كامل، وباش ما يبقاش لي جيربوغيت طالعين هكا وما مقادينش، زيد عليهم واحد لو تيغون حبل ميتاليك يهبطها لتحت وتكون اون ايكيليبر. عاود لوبيراسيون ديال لا بودر 6 ديال المرات على حساب وحده في كل ايطاج. دونك هادشي مجموع كيتسمى بورتيك. هنايا غتهز هذاك البورتيك وغتعاود بحالو 14 مره، ومن بعد كاع هادوك لي كاناليزاسيون تكنيك ديال الماء ديال الضو خرجهم على برا، بحيث انه كل واحد تعطيه لون. يعني الا كنتي غدير ديال الماء عطيه الازرق، وإلا كانوا التيوات ديال الضو عطيهم الصفر، وإلا كانوا لي سيركيلاسيون فيرتيكال يعني المونت شارج ولا سانسور عطيهم اللون الاحمر. المهم هو هنا ما تخبي حتى شي حاجه، حيت حنا في لو كونتكست اندستريال اللي كنبنيو فيه ما خصنا نخبيو والو، حنا ما خايفين من حتى شي حاجه. سيداتي سادتي، زيد لي زيسكالي على برا كيعطيو واحد المنظر جميل على باغي كامله، وما تنساش بلي دير لي كولوار على لي فاساد. واخيرا وليس اخيرا، ما تنساش تخلي النص ديال ديك لا سيرفاس اللي عطاوك تبني فيها بلاصه خاويه باش دير فيها بلاص بوبليك غدا اون بونط مايله لجهه الباتيمون بحال هذيك اللي كاينه في الباليو دو سيان، وسميها لا بيازا باش تخليها بلاص بوبليك للمدينه كامله وتكون عامره بلي زيفينمون والحياه ولي زانتراكسيون سوسيال بين الناس. وهنا سيداتي سادتي غنكونوا طيبنا احسن باتيمون في العالم. الى اللقاء. وهنا بهذه الوصفه هذه نقدروا نقادو داك لو سونتر كولتوريل ديال لار كونتمبوران، يعني الفن المعاصر اللي فيه 7500 متر كاري في كل ايطاج، واللي يمكن لينا نقسموها كيف ما بغينا بين 4 ديال لي زيسباس كولتوريل، منهم لانستيتو دو ميوزيك اللي هضرنا عليه، منهم لو موزي داغ اللي دابا كاين 6 ايطاج. غير هو هذه الوصفه هذه تقدر تبدا لك صداع كيف ما جبداتو على غينزو بيانو روجرز اللي بزاف ديال الصحفيين هضروا عليهم بالخير. علاش؟ حيت هما داروا واحد الباتيمون كي اون كونتراست مضاد مع داكشي اللي كان سباسيالمون تماك، ولكن راه كان في توافق مع داكشي اللي طومبوريلمون كان. يعني كنا كنبنيو في ليغ اندستريال، خصنا نديرو شي حاجه كي طون رابور لها علاقه وطيده بالعصر الصناعي. ولكن بعد بزاف ديال الوقت الناس تقبلوا هذا الباتيمون ولا عزيز عليهم حيت كيجيب لهم بزاف ديال السياح، وقالوا عليه شي حوايج زوينين بحال انهم قالوا باللي بومبيدو بغى يصالح فرنسا مع الفن المعاصر وما يخليهاش مخاصمه. المهم البلان وما فيه هو انه كاين دي زوفر دار سورتو في لار كونتمبوران اللي الغرض منهم ماشي يبينوا لك الجمال، ولكن غير يخلقوا لا بوليميك ويخليوك تفكر. هادشي اللي تقريبا دار بحالو لو سونتر جورج بومبيدو في باريس، واللي خلى بزاف ديال الناس يهضروا عليه وبزاف ديال الناس يفكروا فيه وبزاف ديال الناس يمشيو ليه. وهذا الشيء كامل هو اللي خلى لو سونتر جورج بومبيدو ا باريس يكون واحد من احسن واعظم لي باتيمون اللي داروا في التاريخ الحديث ديال الهندسه المعماريه، وخلى بزاف ديال الناس يهتموا به كي بغينا حنا ولا كرهنا. قبل ما نمشي ما تنساش تابونا لاباج، دير لايك، دير كومنت، بارطاجي مع صحابك. ان شاء الله.